عسلامة عسلامة يا الحباب، واش راكم؟ واش راكم؟ على الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راح نعطي لكم une recette نحبوها احنا بزاف en Algérie، اللي هو الباذنجان مغلف ب la viande hachée، les aubergines roulées à la viande hachée. L'origine تاع هاد la recette, elle se fait avec des aubergines. نعطي لكم الطريقة نتاعي. هنا عندي de la viande hachée، عندي اللحم، انا خيرت le gigot d'agneau، عندي الفلفل الكحل، عندي القزبر، معدنوس، الحشيش، الحميصه، البصل، عندي هنا الثوم، فلفل عكري، الكمون، الملح، وعندي شوية تاع الفلفل الحلو. الطاجين تاعنا يسخن مليح، رانا رايحين نعملو الزيت، شوية تاع الزيت، السمن، نقليو اللحم تاعنا، نروحو نقليو اللحم. Voilà، نقليو دائما اللحم على نار قويه، le feu vif. هنا on a saisi la viande. Et pourquoi on saisit la viande? On saisit la viande باش on garde les saveurs تاع la viande. En plus, la viande, elle est tendre. هنا رانا رايحين نعملو البصل، الملح، العكري، الفلفل الاحمر، الفلفل الحلو والكمون، الفلفل الكحل. انا دائما نحب ندير الفلفل الكحل هكذا en grains، ونديرو القزبر شوية en grains toujours. كلش هذاك البصل يذوب شوية، من بعد نعاودو نرجعو اللحم تاعنا، نعاودو نرجعو اللحم. نخلو كاع هذاك البصل مع اللحم، نزيدو شوية تاع الملح. هنا نديرو الحميصه باش تدخل لها البنه، المعدنوس، الحشيش والمعدنوس ثاني. انا عندي للزوج، نخليهم يتقلاو واحد 5 دقائق ومن بعد نرميو الماء. هنا نديرو الماء، نحطو عليه ونطفي، نقصو من النار ونخلوه يطيب على نار هادية. نروحو نعملو الكرسه نتاعنا، الثوم، العكري، الكمون، الملح، الفلفل الاحمر. نديرو كاع هادوما وندرسو الدرسه نتاعنا. رانا رايحين نعملوها في la viande hachée. عملت شوية تاع المعدنوس وتاع الحشيش. تحبوا ديروا له الروز ديروا له الروز، انا ما نديرلوش الروز، ما ندير له الروز، ما ندير له ال biscotte، la chapelure plutôt هكذا، ونديروه سبيعات العروسة. même البيض ما نديرلوش البيض، ونحطوه voilà هكذا. درناهم كما راكم تشوفوا في هذا الشكل هذا. اللحم تاعنا راه يطيب، شكلنا la viande hachée. Normalement هاد la recette نغلفو la viande hachée في الباذنجان مقليين، mais كي عاد رمضان باذنجان شوية ثقيل، انا خيرت ندير لكم une autre recette بصح بالباذنجان يجي احسن. اللي حبت ديرها بالباذنجان ديرها بالباذنجان، ما كاش مشكل. اللي حبت ديرها ب les endives ديرها ب les endives، واللي حبت ديرها ب la salade ديرها ب la salade. نوريكم الطريقة نتاعي يا الحباب. هنا راني رايحة نقطع الباذنجان ونقليهم. Déjà كحالو يديا من الباذنجان، شوفوا كيفاش قطعتهم الباذنجان هكذا. باينة نديرهم هذاك الماء. هنا نروح نقطعوا les endives، نوريكم كيفاش نقطعوا les endives. نحيو هادو، نحيو هادوما، نحيو هاد les feuilles الاولانيين، نقطعوهم على زوج باش نحيو لهم هذاك القلب تاعهم qui est amer بزاف، هذاك لازم نحيوه، يعني pas digeste déjà. هنا هاد القلب هذايا، هذايا نحيوه، هذا كاع رانا رايحين نحيوه. Voilà نبداوه منا هنا هكا يتنحى facilement. هذاك القلب هذاك مر بزاف. Voilà هذا نحيوه. هنايا au niveau de la salade تاني نشدوها نقطعوها على زوج هكذا. نحيو لها هادي parce que. تطلق المرورية نتاعها. هنايا تاني نحيولها هذه باش parce que تطلق المرورية، هذا كاع نحيوه. Déjà كحالو يديا من الباذنجان. Ça va هنايا، ça va ما كانش. هنا نخلو المقله تاعنا تسخن شويه. رانا رايحين نديرو الزبدة هنا باش نقلو la salade شلاضه مع les endives، نديروها بالزبده، اما الباذنجان نقلوه بالزيت. انا رايحين نقليو les endives ونقليو شلاضه تانيك. On va les faire revenir في الزبدة. الملح، شوية تاع فلفل كحل، وفي الزبدة نديروهم. رايحين نقليو الباذنجان، رانا رايحين نعملو الفرينة باش ما يشربناش بزاف الزيت، c'est tout، ونروح نقليوه. نرفدوه بالفرينه bien sûr، نديروه de deux côtés هكذا la farine، ونروحو نقليوه. بعد نرفدوه من الفرينة de deux côtés برك باش ما يشربش الزيت. بعد نروحو نرفدوه. نرفدوه بالفرينه ونقليوه. نقليوه هنا كما راكم تشوفوا، شفنا درنا la viande hachée. هنا عندنا les endives هامليك، عندنا la salade، وعندنا الباذنجان. نتوما لكم الاختيار باش ديروه، سواء حبيتو ديروه كما الطبق الرئيسي كما كانوا يديروه زمان بالباذنجان يجي بنين، حبيتو ديروه ب les endives، حبيتو ديروه ب la salade ديروه ب la salade. يعني حبيت انا نعطيكم هاد l'astuce تاع la salade ولا ب les endives، parce que في رمضان ثقيل بزاف الباذنجان، نبدلوه نديروه ب la salade خضراء ولا ب les endives باش ما تقولوش ناديه بدلت لنا la recette. Alors نروحو نحضرو يا الحباب. هنا انا عندي les endives هاميك، نشدو les endives، نشدو la viande تاعنا، نلويوهم هكذا. هادي ب les endives ب la salade، نديروهم في المرقه بنينه بزاف هكذا la salade. شوفوا la salade، وريقات، زوج وريقات تاع شلاضه، bien sûr درت لهم قليتهم في الزيت في الزبدة plutôt. ها هادي تاكلوها، استنى نويها غير بالعقل. نقدروا نشدوها بال cure-dent ولا نخلوها هكذا voilà، ولا حبيتو ديروها كيما تاع زمان بالباذنجان ديروها بالباذنجان، ما كاش مشكل. الطريقة اللي حبيتو ديروها ديروها بالباذنجان voilà. عندكم 3 choses، les endives، شلاضه، باذنجان. نروح نحضرهم ونعاود نرجع لكم يا الحباب. هنا كما راكم تشوفوا on les a enroulés في la viande hachée. هنا عندي شلاضه، الباذنجان et les endives راهم هنايا voilà. تقدروا ديروهم بين ثلاثة، تقدروا تخيروا وحده فيهم، soit endives soit la salade. ب la salade هايلين ما ينقهموش بزاف، تحبوا ديروهم بالباذنجان. هادو كاع راني رايحة نديرهم في la sauce، نحي اللحم ونرميهم في la sauce. نحينا اللحم ورانا رايحين نعملو les boulettes نتاعنا في المرقه، الشلاضه، الشلاضه، les aubergines، les endives، الشلاضه، هنايا كما راكم تشوفوا حطيتهم لداخل، راني راح نغلق عليهم ونخليهم يطيبوا حتى يطيب اللحم واحد 20 دقيقة هكاك. نقدم لكم يا الحباب طبق تاع الباذنجان enrobé، يعني مغلف ب la viande hachée لداخل. انا درت الطريقة نتاعي، درت ب la salade تانيك enrobé la salade ب la viande hachée لداخل et les endives. هو الطبق الاصيل اللي تاعو هو بالباذنجان، وانتم لكم الاختيار، تحبوا ديروه بالباذنجان il est très très bon، تحبوا ديروه ب les endives ولا تحبوا ديروه ب la salade verte il est aussi bon. Voilà، خيرتو باللحم هكذا le gigot d'agneau، طبق هايل. نقدروا اللي يحب bien sûr يعصر له القارص من الفوق، نساو المعدنوس من الفوق، تحبوا ديروا القارص ديروا القارص accompagné des endives، accompagné de la salade endives et الباذنجان.